ابو علي. حجينا. شوف لنا الموقف شلونه. والله حجي ذولاك. لا عالج، ليش واقف ابو علاوي؟ ان شاء الله حجي ان شاء الله. يلا عالج عالج بالرشاشه بالحاديه. يا زهراء. يلا ابو علي ايش تنتظر؟ حجي ما دبره بالحاديه. ليش بتدبر؟ ليش ابو علاوي؟ صوت عالي حجي. ذبح على البي كي سي. اي حجي رحم الله. اي بس عالج بس عالج رحم الله اهلك. يلا يعني. حجي هاي ثقيلة. ابو علاوي معود عالج صدق كذب. حجي ما دبرها. عالج برشاشه. اي حجي رحم الله والديك. استعجب علاوي معود. تمام حجي. حجي ما ادري شلونها. ليش بيه ما ادري شلونها؟ حجي اخاف من صوتها. اجيب لك مسدس مال مي خاطر الله ما تقول انت شنو؟ حجي هاي سلاح مال البيت جايبه عالج بيه. شنو سلاح مال البيت؟ حجي سلاح شخصي. يلا عيني عالج بس عالج رحم الله اهلك عالج. تمر نامر حجي. يلا يلا ابو علاوي يلا سبع. يا زهراء. يلا ابو علاوي. اللهم سدد رميته. عليك يا ابو الحسن. هاي ابو علاوي. اي داوم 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 ابو علاوي داوم. عافية بالسبع. شنو هذا السلاح هذا؟ ما بي صوت. حجي هذا كاتم. يلا يلا خوي ابو علاوي يلا. دير بالك. اي الطيار الطيار وقع. حجي مو ضمن المدى. حاول حاول مطى زايد. عليك يا ابو الحسن. حجينا. عيني. خبرنا على زهرة اجيب 6 حصى. ابو علاوي عالج رحم اهلك. خدمتك حجي خدمتك. عالج. هذا ابو الهمر فات منا هسه. يا حجي ذيك الهمر. اي ضربه ضربه. بالتاير؟ اي. الى وسقط حنون في ارض المعركة. مغمى علي لان اللاستيك رجعت على خشمه. انا لله وانا اليه راجعون وليعلم الذين كفروا اي منقلب منقلبون.